وفاة أيمن الغامدي لاعب كرة طائرة في الأهلي السعودي، وإليكم التفاصيل. توفي اليوم الاثنين لاعب كرة الطائرة في النادي الأهلي السعودي اللاعب أيمن الغامدي، حيث أعلن الحساب الرسمي لنادي الأهلي السعودي عن رحيل واحد من أبرز اللاعبين في صفوف الفريق الأول لكرة الطائرة. وعن سبب وفاة أيمن الغامدي لاعب كرة الطائرة هو نتيجة أزمة صحية. وكان نشر الحساب الرسمي لنادي الأهلي السعودي في ديسمبر 2021 منشورا خصيصا له من أجل دعمه في أزمته الصحية، حتى أعلن اليوم خبر رحيله عن عالمنا اليوم الاثنين 14 فبراير 2022. ربنا يرحمه ويصبر أهله. إن أعجبكم الفيديو أرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وعمل اللايك ليصل إليكم كل جديد إن شاء الله.